هذا غزل الطاووس دائما فيه غرور وفيه كبر وفيه جمال ايضا يعني. فاقول وش هالشموخ اللي بالحس المهووس، وش هالحلالي ما لقى له مشابه، طاووس هذه البنت يا ناس طاووس فيها غروره والكبر والمهابه، يا للغرابه كيف ما هو بمحروس، هذا الجمال اللي يثير الغرابه، هالبنت لا تمشي على الارض وتدوس دام القلوب عيون والناس غابه، تسبي القلوب وتفتن عيون ونفوس، واللي تمره يا هنا وعذابه من دون ما تابه، لها تلتفت روس تلوي الرقاب وليتها بس تابه، تاخذ عقل كل من به الثقل ملموس، وترد للشايب صباه وشبابه، كل من لمحها صرت تسلم على الكوس نظره، ويفقد من بعدها صوابه، حبيتها والحب نشوه وناموس، حب الصحاري للمطر والسحابه، ما قمت اطالع بعدها قمار وشموس، كل الحلب عيني بعدها تشابه، ليت العذارى تاخذ دروس ودروس من ذوقها من طبعها والذرابة، ان جيت بوصفها انا احتاج خاموس، الله وان جيت بكتبها نسيت الكتابة. الله، صح سلام لسانك. صح.